هذا السقف كله ملغم بهذه قناني مال الطفايات. انت تاخذ 20 25 ورقة ها وما تعرف تدخل الطفايات، اعدام. عائلة كامل راحت لي. عائلة الله. اثنين لقيتهم واربعتهم مولود. لو انا رايح لهم ما وين ما كان عندي ورد بالبيت راح. عائلتي واطفالي واخويا. هاي شعالة واحد بالسقف، سقف يشتعل، صار نار بالسقف، كله سقف يشتعل مرة واحد، لأن كله سندويش بنر وفلين وهاي قماش كله يشتعل ويوقع فوق العالم. عندي صديقي وعائلة بالكامل مات، هو وأطفاله وأمه وزوجته كله. هذه مفكرة بس تتخبل، هذه كانت لابسة علم العراقي، هذه راحت ويانا. ولا ماما. دمر ماكو جثث ماكو وين؟ أنا جاي أنا وأمي وأخويا، هذا ابن أخي مفقود. مفقود بس. هاي صار. رحنا على الطب العدلي ماكو، رحنا دورنا بالميتين بالأحياء بالجرحى ماكو، جينا هنا على الأربيل، لا هنا أكو، لا هنا، لا مستشفى أكو، وين راح؟ وين راح؟